واعتقال عدد متزايد من النساء من طبيبات ومعلمات، هل فيه حماية للدولة من انقلاب عسكري أو ما يشبهه؟ في مصر كانت ثورة، وفي تونس كانت ثورة، وبلغت الثورتان من أشدهما ما بلغتاه، والمرأة لم تمس، وقد شاركت مشاركة فعالة عريضة، والمرأة لم تمس. والبحرين الخليجية التي لا يناسبها التقدم الديمقراطي، يناسب دينها وثقافتها وحساسية الغيرة فيها على العرض وشعارات كرامة المرأة ورعايتها والشهامة العربية التي تعتز بها، أن يغيب هذا العدد الكبير من نسائها الشريفات العفيفات في غياهب السجون على بعد من الآباء والأزواج والأمهات والبنين والبنات؟